أشياء لا تفعلها في أيسلند. السلام عليكم، أنا مرام بعيش في أيسلند. اليوم رح أحكي لكم عن موضوعات كتير مهمة بالنسبة للي بدهم يجوا لأيسلند، فلازم تعرفوها. فهي أهم الأشياء اللي لازم ما تعملها في أيسلند. لا تستعمل المظلة. لما بتسمعوا هيك اشي اكيد انتوا بتستغربوا شو هذا المانع من اني استعمل مظلة. الموضوع مش هيك، الموضوع انه انت ما تعتمد بشكل كلي على المظلة، مش انها تكون اساسية وتعتمدوا عليها 90% ابدا، راح تخونكم بشكل سريع وسهل سواء بالصيف أو بالشتاء. أسوأ عامل جوي وأقواهم في أيسلند هي الرياح، لدرجة إنه الرياح عنيفة وشديدة، وحتى المطر لما بينزل ما بينزل بشكل مباشر، يعني سقوطه بيكون جانبي، وأحيانا ممكن تضربك الرياح من الأسفل، بتطلع بشكل مفاجئ وغير متنبأ فيه. وفي شخص في أيسلند وثق لحظات الرياح بفيديو على اليوتيوب، فأنا أرفقته لكم حتى توصل لكم الفكرة أكتر. Okay. All right, so we're here in Iceland. It's spring break. It's a beautiful يعني المظلة ما رح تحمي بالقدر اللي انتم متوقعينه، والبديل او الحل هو انه الشخص يلبس ملابس واقية ضد الماء وضد الرياح. لا تشتري المياه في أيسلند. يعني لا تنغروا كتير لما بتشوفوا هاي القنينة مثلا أو هاي الزجاجة بالسوبر ماركت، تحكوا واو هاي أكيد مي أيسلندية وإنها معدنية وإنها يعني صحية زي ما بنحكي إحنا ببلادنا العربية. فلا، القصد إنه هاي المياه الموجودة داخل الزجاجات هي نفسها الموجودة في صنابير المياه اللي في البيوت وفي الفنادق وبكل مكان أنت بتروح إله في أيسلند. يعني ما عليك إلا تفتح الحنفية وتعبي جوية كاستك وتشرب. هاي المياه جاية من الأنهار الجليدية، وكمان هي اللي بتتسرب داخل باطن الأرض وبتطلع على شكل ينابيع. خلي معك قنينة أو زجاجة وين ما أنت بتروح حوالين الأنهار أو الشلالات، عبي واشرب. وإذا كان ما معك أي زجاجة بتقدر إنك أنت تشتري لمرة واحدة وبتضلك تعبي فيها كل مرة. وهيك راح تلاقوا مكتوب Pure Icelandic Still Water. أنواع كتيرة مختلفة من المياه، هاي كمان فوق. وهيك تصنف أيسلند مياهها من أنقى المياه وأعذبها على وجه الأرض. لا تعتمد على الGPS. يمكن الموضوع غريب نوعا ما، لكن هذا هو الصحيح، انه انت ما تثق ثقة عمياء بالGPS او بتحديد المواقع على هاتفك، لانه في ايسلند كتير من المناطق والشوارع متشابهة بالاسم. ودليل ذلك كانت أشهر قصة لسائح أجنبي في أيسلند، وانحكت كتير في حتى مواقع التواصل الاجتماعي وانشهرت بين الناس وحتى جابوها على الأخبار. Our final story tonight is brought to you by the letter R, which for one New Jersey man on vacation in Iceland. وقصة هذا السائح إنه لما وصل أيسلند بعد رحلة طويلة استأجر من مطار كفلفيك الدولي سيارة، وكتب على الGPS إنه اسم الشارع اللي يقع فيه الفندق اللي هو استأجره. لكن للأسف بدل ما هالرحلة تأخذ منه أقل من 50 دقيقة استغرقت منه 5 ساعات ونصف. كانت النتيجة إنه الوصول لقرية في شمال أيسلند اسمها سيجلو فيردر. السبب هو كان لغلطة كتير صغيرة، إنه اسم الشارع الحقيقي لوغا فاجر اللي موجود بريكيافيك، لكن هو كتب لوغر فاجر اللي هي زيادة حرف الآر. كان بهالغلطة الصغيرة وصلته لمنطقة كتير بعيدة. لهيك الأفضل إنكم ما تعتمدوا اعتماد كلي على الGPS في أيسلند، والأفضل كمان إنه يكون معكم خرائط ورقية. احذر من حلوى الكاندي. أغلب الجيلي هون أو الحلويات الكاندي بتكون مصنوعة من جيلاتين الخنزير، فلهيك دايما لازم تكونوا حذرين لما بتوصلوا أيسلند أو حتى أي دولة أوروبية، لأنه راح تلاقوا كتير أشياء شكلها بشهي لكن للأسف ما بتكون حلال، فممكن تشتروا إشي وبيكون نهايته هيك. لا تقود في الطرق الوعرة.
القيادة في أيسلند على الطرق الوعرة ممكن إنها تكلفك بغرامة قدرها $4000 تقريبا، ومع احتمالية الدخول إلى السجن. قوانين هون هي صارمة وعادلة، يعني تطبق على الجميع، والسبب للمحافظة على طبيعة أيسلندا البكر. لا تلعب مع أمواج شاطئ رينسفيرا، هالشاطئ الحلو الساحر اللي بتجيه السياح من كل أنحاء العالم، إلا إنه هالجمال وراه خطر كامن. هذا اللي بيصير عند الشاطئ لما تكون كتير قريب من أمواج المحيط، وأمواج المحيط بتيجي مفاجأة، لهيك في كتير تحذيرات وتنبيهات، وكمان في مرشدين بيحكوا لك التزم بالقوانين وبالأنظمة اللي لازم توقف عندها. ولكن للأسف كتير من السياح ومن الناس اللي بيجوا لأيسلند ما بيلتزموا بهاي القوانين ولا بهاي الأنظمة، إنهم بدهم ياخدوا صورة حلوة للإنستغرام ولا للسوشيال ميديا. فالحل عادي، تعالوا واستمتعوا وشوفوا جمال هالشاطئ، ولكن التزموا بالقوانين والأنظمة. وهيك كانت أبرز الأشياء اللي يفضل إنكم ما تعملوها في أيسلند. بتمنى إنكم عرفتوها واستفدتوا منها. هاي قناتي، بتمنى إنكم تدعموني عليها وتعرفوا أصدقائكم عليها. أنا مرام بعيش في أيسلند، وأي استفسار رجاء تركوا في التعليقات، وبعتذر من الأخوة الشباب ما برد على الخاص. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.